السلام عليكم ورحمة الله. فكنا ديجا درنا البارتي الأولى كانت لي برانسيب، هضرنا على لي برانسيب ديال البيلون اللي كيتكون من لاكتيف باسيف. قلنا لاكتيف هو ليتيليزاسيون ديال لي ريسورس، يعني والباسيف قلنا هو لي ريسورس. الوغ هاد غتكون نديرو واحد البيت ابليكاسيون، غنديروها نخليكم مع لابليكاسيون. هي المهم كتبوا لابليكاسيون باش نديرو الكوليكسيون ديالها من هنا شويه. يلا نخليكم ودابا غنديرو كوريكسيون ديال لابليكاسيون. اكتيف في كنا ديجا قلنا في اكتيف موبيليزي ولا اكتيف سيركيلون او تريزوري اكتيف. بالنسبه اكتيف موبيليزي فيه دي زيليمون، فيه نو فالور انكوربوريل كوربوريل فينونسيير. نبداو بالنو فالور. البوسيبيليتي ديال لو ريفونت، يعني ما كيقدروش يتعاودوا يتباعوا. بحال مثلا لا كرياسيون، ملي كتكون يلاه كدير لا كرياسيون ديال لونتربريز يكونوا دي فري، بحال لي فري بريليمينير، بحال يعني دي فري دي بتيت فري ديال الكرياسيون، بحال لي فري بريليمينير، بحال لي فري دو كونستيتيسيون ايتترا. هادو كاملين كيكونوا داخلين في les immobilisations non valeur. Alors, on commence. Les immobilisations corporelles. Les immobilisations incorporelles. Incorporelles, هما les immobilisations qui sont intouchables. يعني ما عندهمش واحد ليكزيستونس فيزيك، ما كنقدروش نقيسوهم بهذا المعنى، يعني ما كنقدروش نلمسوهم. بحالاش؟ بحال هنا في ليكزيرسيس لابليكاسيون فون دو كوميرس. فون دو كوميرس بحال قلتي هذيك السمعه ديال لونتربريز، السمعه ديالها بحال فون دو كوميرس، بحال عاوتاني كنقدروا نقولوا لا مارك، بحال ان مارك ايتترا. 30,000 درهم. اون كومونس. دابا نمشيو كوربوريل. كوربوريل لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هما العكس ديال انكوربوريل. كوربوريل كتكون عندها واحد ليكزيستونس فيزيك، دونك كتكون توشابل، العكس ديال الاخرى انتوشابل. كوربوريل كتكون توشابل. بحالاش؟ بحال هنايا عندنا في لابليكاسيون موبيلي دو بيرو. موبيلي دو بيرو، علاش موبيلي دو بيرو؟ خاصها تكون ماشي بمعنى انها تكون ماتيريال ترونسبور، كلهم عندهم واحد شنو نقولوا فيزيك، يعني اون بو لو توشي. الوغ اون كومونس. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير في هذا الكا هذا في هذه لابليكاسيون كانت عندنا بري او بيرسونيل، يعني حنا سلفنا ملي كنكونوا سلفنا بيرسونيل بواحد ان لونغ ديوري، حيت لي زيموبيليزاسيون اكتيف ايموبيليزي يعني كاع دوك لي زيموبيليزاسيون اللي كيكونوا سيبيريور ان نون، يعني دورابل استابل، كيكونوا اكبر من عام. دونك سلفنا بيرسونيل ولكن غيرجع علينا من بعد ابري ان نون، غيرجع علينا بواحد لي زانتيري. تقدر تكون هنايا في لي زيموبيليزاسيون فينونسيير خاصها تكون تيتر دو فالور، تيتر دو بلاسمون. لي تيتر دو بلاسمون بحال ملي كنشريو لي تيتر، بحال ملي كنشريو تيتر دو فالور دو بلاسمون، تيتر دو بلاسمون. وكاين تي في بي، هذا ما عندناش به غرض، هذا كيكون في لاكتيف سيركيلون، حيت كيكون انفيريور ا ان نون. هذا هو لا ديفيرونس بيناتهم. تيتر دو فالور دو بلاسمون كيكون انفيريور ا ان نون، و تيتر تي بي اللي كيكون في اكتيف ايموبيليزي كيكون سيبيريور ا ان نون. ولكن شنو هو لا ديفيرونس بيناتهم؟ هو هذا سيبيريور ان نون، هذا انفيريور ان نون. بالنسبه لي تيتر هما ملي كنكونوا يعني شركاء، كنشدوا واحد لا بارتي ديال الكابيتال و كنديروا واحد لانفستيسمون دون ان اوتر اونتربريز. ملي كنديروا واحد لانفستيسمون كيجينا هذاك لوغان، هذاك الربح ملي كيكون ملي كيكون كنربحوا ملي كنربحوا زعما مع هذيك لونتربريز. الا كانت سيبيريور ان نون، يعني ديك الربح كيكون من بعد سيبيريور ان نون، غتكون تي بي وكتكون اكتيف ايموبيليزي، حيت اللي اكتيف ايموبيليزي هما دورابل ستابل. ولا كان انفيريور ان نون كيكون تي في بي اللي كيكون فلاكتيف سيركيل. الوغ اون كومونس ليكزيرسيس. عندنا لاكتيف هنا اكتيف سيركيلون. في الكا ديالنا قلنا مارشانديز، في الكا ديالنا كان مارشانديز. علاش؟ لي ستوك في المارشانديز ديما كتكون عندها كتبقى سيركيلون، يعني غير لو سونس ديال سيركيلون باين، دونك كيبقى سيركيلون. الوغ هو اكتيف سيركيلون كيكون انفيريور ان نون، حيت ستوك ضروري كندخلو كنخرجو ايتترا. نمشيو دابا للتريزوري اكتيف. في لابليكاسيون تريزوري اكتيف شفنا لا بونك
هي لا بنك في لاكتيف هي ديسبونيبيليتي ايميدياتمون، يعني لونتربريز ايميدياتمون عندها واحد هي 150,000 درهم. الوغ نمشيو دابا لو باسيف. لو باسيف فيه لو كابيتال. لو كابيتال هو داك الراس المال اللي كتبدا به لونتربريز، يعني الصافي كيكون عندها واحد راس المال، كتكون عندك واحد 200,000 درهم ايتترا، انت هذاك راس المال هذاك هو راس المال ديالك كتبدا به في لونتربريز. هادو هما لي فينونسمون بيرمانون يعني دائمين، هما عندنا في لابليكاسيون كابيتال 200,000 درهم. الوغ بقات لينا لو باسيف سيركيلون. لو باسيف سيركيلون هنايا supérieur à 1 an, un financement permanent durable, actif immobilier supérieur à 1 an. Alors, c'est circulo, il est inférieur à 1 an, par dette fournisseur. Dette fournisseur, ولكن هاد الفورنيسور كيكون يعني كيكون عندنا واحد لو ديلي ديال انفيريور ا ان نو، يعني قبل من عام خاصنا نرجعوا ليه الديون اللي كيتسالنا حنايا. الوغ ولكن الا كان فورنيسور يعني عطينا واحد لو ديلي ديال سيبيريور ا ان نو، ما غاديش نكونوا في باسيف سيركيلو، غنكونوا فينونسمون بيرمانون، حيت هو اللي يدخل اوستابل بحال اكتيف اموبيليزي كيكون سيبيريور ا ان نو. دونك الا كان فورنيسور مخلصنا يعني نخلصو قل من ان نو، دونك هنا اكتيف سيركيلو. الا كان سيبيريور ان نو كيكون هنا كيكون فورنيسور دي موبيليزاسيون كيكون في كلاس 1. الوغ اون كومونس غتكون عندنا عاوتاني في باسيف سيركيلو لي زومبران بونكير اوبري دو لا بونك. اوبري دو لا بونك الا كانوا انفيريور ا ان نو راه كيكونوا هنايا، يعني اومبران يقدر يكون اومبران هنايا emprunt auprès de la banque ou là l'établissement de crédit. Alors ولكن إذا كان supérieur à 1 an غتكون هنايا لا بونك غتكون هنايا. alors نتمنى يكون الفيديو عجبكم و bon courage et bonne chance.